قول لي يا اخو، وشنو هو الحيوان اللي خلقه ربي من الحطب؟ عندك اجابه؟ ما عنديش اجابه، لا. وانت يا اخو، قول لي وشنو هو الحيوان اللي خلقه ربي بالحطب؟ ثعبان عصا موسى. شكون؟ ثعبان عصا موسى. بارك الله فيك، الله يعطيك الخير، ما شاء الله ما شاء الله يا اخو. وانت يا اخو، قول لي وشنو هو الحيوان الوحيد اللي ما ركبش في سفينة سيدنا نوح؟ والله راحت لي على بالي. نصوتي وليك، نصوتي للمصغر. يا قول لي يا اخو، شكون هو الحيوان اللي ما صعدش في سفينة سيدنا نوح عليه السلام؟ لا، ما على باليش. ما عندكش اجابه؟ لا. وانت يا اخو، بيني وبيك، اسمك الاخ الكريم؟ بن عيسى حسن. الله يبارك. الله يبارك فيك. عندك اجابه؟ مع الاسف يعجز اللسان عن التعبير. نخلوها لهم في les commentaires. تقدر تقول. هيا d'accord، شكرا جزيلا. شكرا. صحيح.